بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على نعمه الظاهرة والباطنة ومن أجلها نعمة الإسلام الذي من جملتها فريضة الصيام لما فيه من رفعة الدرجات وتكفير الآثام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له قائل في محكم كتابه يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أفضل من صلى وصام صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه البررة الكرام وسلم تسليما كثيرا. أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله تعالى واشكروه إذ بلغكم إذا أذلكم شهر رمضان وسلوا لاغتنامه بالصيام. يا أمة مسلمة يا أمة الإسلام رب صداة سنة عاجلاته يبقى تكليوت الخلوة والجلوة يوجه جراتني وحقا جراتنيس جزيهم دخيست رب صداة سنة عاجلاته. واشكروا إذ بلغكم من ربي خيسني بلد بلجا يبقى ربي باتي رمضان خيال النمل هيسي يبقى باتي رمضان تنتمام الرجع هيسيتو باتي رمضان تنجل ربي نما غيورتي ربي بلد بلجا نما ميغاتو باتي رمضان تنجلت يحياتون درتي جزي فهو خيست الدنيا راحتي فباتي رمضان دربي خيس صومن بجيو أرحم باتي رمضان الرجع هيسيتي رتي أقررتي نما كنا ربي نما غدو بلد ربي خيسني بلجا وصلوا لاغتنامه بالصيام. يا ربي خيني باتي رمضان كنا خيس خيني دوبو جيتشو يا ربي خيني مغري ورباتي رمضان قولي كنا خيس تنتري صومي يا رب وركنا مغري أكنا جا صومن باقي نابتو خيس وركنا صومي بزيت قولي كنا سرابت تندبرسني يا رب وركنا مغري جا دورتك رجا فردا. وصلوا من التزود فيه باتي تنخيس سنكي بچورا أسكيس خيري بكو ربي ولكبه لفين الخيرات وتكبير السيئات خيري يدوك دمير بچورا بي همتون مراسة ترولان باتي تنخيس ورا خيري مدتر همتون مراسة ترمتو خلقنا يا ربي خيري مقولي وركنا مقولي يدوك باتي رمضان خنخيس تقوى ربي خيسا كردا فعرفوا قدرا وعزموا أمرا صدركا باتي رمضان باتي مدرا باتي رمضان إسين قبضو صدركا إسين تنقبضو أكا غاري يكتبه خاقاتي سيسين نالابي وتزودوا في لأنفسكم من ساري الأعمال لبو تيسنين باتي رمضان تنخيس سنكي فتشو أكا غاري يكتب سنكي فتشو كغاري يكتب تيادوا أكا دان تكون رفيق قوم لهم زادون وأنت مسلم زادي سياي منما توكو بيتي ربي هي باتي رمضان كنا أكا غاري تسنكي فتوتا أكا سنكي غمني إمام توي مسلم دير منفيتا نبي محمد عليه الصلاة والسلام يبشر أصحابه بقدوم رمضان نبي محمد صاحب رسالي غمچيسا دوفي سباتي رمضان تناني نبي أمة صاحبتا غمچيسا باتي رمضان أسميرت دوفتي دمدا يجوغا شارة تفتح في أبواب الجنة وتغلق في أبواب النار باتي سيجيستي وغاي جنة نما بنمتو نما سيسينو تلواني بدانا مرا قرفمتو تنشيطان سيجيستي لمو باتي أكنا أسميرت كايستي باتي أكنا أسميرت غرغلتي أكا غارية غمدا أكنا يجوغا نبي محمد أمة صاحب مكيسا. صوم رمضان أهل أركان الإسلام رمضان صوم تقوى أركان الإسلام هن إسلامنا ناركتون وإسلامنا جارمتون تقوى أركان الإسلامنا راي أفرد الله ربي فردي لبدا باطل رمضان تنسي صومنو ربي فردي وليدي لبقولي يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم ربي باتي رمضان تنسومنو سيدت فردي لبدا يا ورما سيدت فردي لبدا أكا أمة من دلالة فردي لبدا إذن ربي صومنو ربي فردي لبدا
صومن وقفا يوم بيانا بفيني ينفترس فيني يومشان تقولوا باتا صومن انفرو فيني كراسات تيولي كنسا صومن انفرو بشان ملك أتا يجون وانا منتي جيسي تيرسن تبين بلدرا فيتو بشان اللي كمسيتا فيتو خلين بوبوبان كمسيتا يوفيني اللي كمسيتا صومن نفرو بيجرا ما فرتنا بنقابة انتو وان فيانا بفرت بياسا نفرتزن لك وجه بياسا كبلون أكغاريتنا مرتب الباكسارة لقد ظلت عليكم شعر تضاعف فيه الحسنات إذا تجعل سبيتي باطل سيدي ستوتم ما دجاتاكو تنسي سيدي مراسة ترمتو تنقارين تلقى سيدي ستجانا ماتاتو باطل كلا سيدي تجعل سبيتي فالفريدة الواحدة فيه تضاعف من سبع فرائض فردين توكيتي رمضان خيسا جريفتو فردين توباتم خوار رمضان تاين كيسا جريفتو خلق دجانا ماتا فردين توباتم رمضان نرى سمير دجانا ماتا فردين توكيتي رمضان خيسا والنافلة فيه سنة كيسا سلتو تعادل الفرائض تعادل الفرائض بنادي مما سوى سنة رمضان خيسا سلتو فردي وبادي وسلتو صوابا والإلى ربهن معبودا فردي وبا رمضان تنسى قدو جلتو سنة رمضان خيسا صوابا خيسا تسعين مع كتابا عليكم أيها المسلمون أن تشملوا إذن التعليات يا أمة المسلمين توتا أكد عليك مرتفتون وأدلت عليكم شعب ميال الله من بين الأشهر أما الذي التي عايزة جلتي باتي ربين باتي كان الدبري بخصائص والهدو أبارتشوران باتي ربين باتي كان الدبري والهدو سيزة ستار كمسيزوران باتي نكسي ستار عايزة جلتي من أنزال القرآن العظيم قرآن ربي قال الدنيا تنوتو يا ربي نوفوسهوني باتي رمضان خمس ليسا أكبر محفوظ عليك العزة أجد تكون سمي دنيا خيسة تكون والمحفوظ باتي رمضان خيسة ومن أن ينزل على النبي صلى الله عليه وسلم الذي وقعي أجد رأي حسب وانا ردميتي أجد رأي وليواتكم أجد رأي من محمد حسب وانا ردميتي نبي محمد التي تجاه البوسي بيت العزة ربي والمحفوظ رمضان خيسة ربي البوسي ومن خصائص شهر رمضان المبارك أما خصائص شهر رمضان المبارك باقي رمضان تبارك كيف توتاتي خصائص باقي توجه الدراي أن فيه ليلة القدر حتى ليلة القدر خمس ليلة وأخبر أنها خير من ألف شهر لمن وفق العمل الصالح فيها نمت لجاء تقاليد المبنية هل كان تبقى
لله أما والله ربي نمتلهم وأنا كان أرى ربوبي قبلي تاوني سمي جابتي وأشواني جزا من أبدال الله المؤلمة أما زوان تكتسلاني استزيبا جوستو وقاو أنا كسنبين بيتسكرا جوتي لتودي وأنا كان أرى ربي مرتسل الحمد لله ربنا خلينا رافقتي أكنا جبتي سبني أبدوان تكوبالا ربي فلل متيس وكل هذه الثلاثة يجتمع في الصيام إذن سدينو صومنا خيست ولك أمتيكي سدينو صومنا خيست ولك أمتيكي تعالى سبرونيس صومنا تورتي سبرون تعالى تورتي سبرون ابتيس عبدي والنبو فيتي والنبو تيكابتي تاون نياكاري باتي وانا خبرتو حتى خنالتيس سبرت النبو تيكابتي تاونين أكبر سوي ما جامتي وأشاء الله حرم الله على السائل وربنا وصومنا لك أمر والنبو فيه تكرر النبو في أبنيتا ودندلهم خنم الكيس ربي خنا سبرين وقد مدح الله تعالى سبر في كتابه العزيز ربي كتاب ساجبا كيستي سبري فاسد سبري دبتي وقال إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب أكل يربي وليوفوا قالت بودا هدف مهاننا يميكم خاننا كتليتون يميكم فأكدوا نما صبريات نما صبر وعود الكيس ربي الصبر يا صبريتني إذا بودا كأبوتي إذا بودا يديك بالمولود قالت نما صبريا نمنو سكبوا وصبريت وهم الكيس ربي قالت نما صبري خسبري هم توربي هرام بلا صبري وربي دلج جير صبري وربي سموت صبري نما وأنا نجيات قالت إني أتكلم بالتابعة قوتان أدورا ونتكلم من بني قالت قوت ربي قالت بالتابعة ربي المؤمنين بارك الله في القرآن العظيم ونفعل وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم والبر الكريم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره شكرا به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم لا تجعلنا اتباعا للباطل وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ رسالته وأمانه ونصر وكشف الأمة وجاهد في الله جهاد حتى يقول رب العالمين أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فعليكم بالجمعة والجماعة فإن يد الله مع الجماعة ومن شذ في النار صلوا على النبي له شان ومقدار لا صراط الملك المنان فقد أمركم الله بذلك في حكم القرآن إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه واتبع معروف أئمة الكرام أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن النبي السادة والآل الكرام وأن أمام ويكرمك يا ذي الجلال والإكرام. اللهم اعز الإسلام والمسلمين ودمع كلمة المسلمين ووحشه وجمع أعداء الدين. اللهم آمنا في أوطاننا وأسلم لنا ولاة أمورنا وأعصمنا من الزلل في أعمالنا وارحم موتنا ولا تجعلنا بصدورنا من لا خالق ولا يرحمنا يا رب العالمين. اللهم ارحمنا الوباء والفتن والمين والزلازل والربا والزنا وعذاب الدنيا وما بطن. اللهم أعطنا وأعط المسلمين بسوء فأشكر بنفسي يا رب العالمين.